تفضلي. الو مرحبا. اهلا محمد، كيفك؟ كيف حالك، منيحة؟ الحمد لله منيحة. رقية. اهلا وسهلا فيك يا رقية. اهلا، نحن بنحبكم كثير وكثير يعني عم. طيب رقية، ديما. نعم. رقية، باوقات فراغك شو نعم. بتعملي؟ احكي لنا شو بتعملي باوقات فراغك، بلكي في شيء حلو بتعمليه الناس بتستفيد منك وبتعمل زيك. اوقات الصلاة. الفراغ. اوقات الفراغ. يعني شو بدي اقول؟ يعني كيف بعمل؟ شو بتعملي باوقات الفراغ؟ يعني مثلا بتقراي قرآن مثلا؟ يعني لكم كيف تصلي؟ لا. لا. احكي لنا انت باوقات فراغك. ديما شوي خليني حبيبتي اركز، بس مش مركز حبيبتي. هلا ركزي معي رقية. ما فهمت. هلا انت بوقت فراغك لما نعم. يكون عندك وقت فراغ ما في شيء، هلا مثلا رقية قاعدة خلصت كل اللي عليها، شو بتعملي حتى تتسلي، تستمتعي، تستفيدي؟ انا بقرا كتاب او حلو. احيانا بتفرج على التلفزيون وهيك. ممتاز يا رقية، احنا هذا بدنا نوصل له، انه انت تستغلي اوقات فراغك باشياء كثير حلوة، صح؟ صح. صح. شكرا لك يا رقية. ومن بعد رقية أكيد اللي بنشكر اتصالها معنا هي وكل من حاولوا التواصل معنا من خلال.